السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم مطبخ وتدابير اسمهان. صلوا على النبي المختار، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وحبيباتي كما العادة في هذه الايام المباركة العشر الاواخر تاع رمضان، ان شاء الله يا ربي نطلب منكم انكم تتفكروا بابا بالرحمة والدعاء. ربي يجعل يعفو عليه ويغفر له ويجعل يكون قبره منور ويكون متيسع ويكون معطر بعطر الجنة ويجعلهم من الاتقياء الصالحين. زعما ماشي غير بابا، كامل الموتى ان شاء الله يا ربي. اللي عنده كاش عزيز، كاش انسان هكذا يحبه ولا وفقده، يتفكروا بالدعاء في هذه الايام، غير يتفكروا بالدعاء ونطلبوا يا ربي اي حاجة نديروها والكل تكون صدقه وتوصل لهم ان شاء الله يا ربي باذن الله الرحمن الرحيم. هذا واش نقدر نقول حبيباتي. الفيديو تاع اليوم عندي وصفه تاع les boudins هكذا، تاع ماشي roulé، هذا des boudins تاع الدجاج. كنت خديت الصدر تاع الدجاج، درت له البصل، الثوم، معدنوس، ودرت له ضربه واحدة الملح، الحرور، التابل تاع الشاورما، درت له شوية سكنجبير، شوية ثوم بودره، شوية بصل بودره، ودرتها في ال hachoir، يعني حق ما نطحن لي كامل. ومن بعد زدت له la chapelure ودرت له شوية بيض، زعما ماشي بزاف، ماشي حبه complète، à peine شوية بيض، زعما غير ما هادو وجدتهم قبل من رمضان باش نكون صادقة معاكم. حليتهم في ال papier sulfurisé ودرت لهم فرماج هكذا في الوسط ودرتهم des boudins هكذا وكونجليتهم. واليوم جبتهم، كتب المكتوب جبتهم. شفتوني درت كما يقول لك شوية زيت هنايا في هذه الطنجره هذه، الطاجين هذا، وحمرتهم في les côtés كامل. ومن بعد نحيتهم غير في هذاك الزيت، ما تروحوش ترمي ولا كاع، هذيك البنه راهو تماك. ديروا شوية ما وحرحروا، تبدا هذيك البنه كامل يعني تطلق. ندير شوية فرينه كما راكم تشوفوا ونبدا ندير. راني حابة نتحصل على une sauce blanche، الصلصه البيضاء. تحبوا ديروا الفرينه، تحبوا ديروا la maïzena، mais je préfère الفرينة. ونقعد كيما هاك، كيما يعني نبداو نديرو صلصه الجبن ولا la sauce béchamel ولا، ونبدا هكذا غير بشوية بشوية نحرحر، voilà، حتى نتحصل على يعني une sauce تكون عادك هنا ماشي ثقيلة ثقيلة حتى لتما، يعني شوية. اذا غلبتكم ودارت لكم les grumeaux، وانتم حاولوا قدر المستطاع انكم ما تجيكمش هذوك الكويرات تاع الفرينه، ما يتحبوش، mais en cas يتحبوا لكم، نتوما واش ديروا؟ شدوا ال mixeur، ديروه في كاش كاسرونه ولا في كاش حاجه، شدوا ال mixeur وميكسيو باش يروحوا لكم كامل هذوك الحبيبات هادي، en cas يديروا لكم هذوك les grumeaux. هنايا نكمل من نحرحر كامل والكل، راكم تشوفوا راهي ماهيش ثقيله، راهي عادك خفيفة. زدت لها ال fromage، ال fromage اللي عندكم portion ولا انا شفتوني نشري هاد الكاريات هذو. alors ونبدا هكذا نسيي ندوب فيهم كيما هكذا غير بالمغرفه، ونروح معاهم سايسهم كما يقول لك غير بشوية بشوية. انا راني نحاول les vidéos تاعي ما يكونوش كما يقول لك طوال طوال باش ما يكونوش مملين، en même temps يعني باش نكونوا ليه ليه. تعرفوا رمضان ما عندناش الوقت باش نقعدوا مع les vidéos نقعدوا، alors اللهم نختصروا الامور. voilà، هنا راني حرحرت كامل الفرماج تاعي. دوك واش نزيد له؟ راكم تشوفوا، وباش تشوفوا غادي تشوفوني لاخر لحظة ما ندير ni ملح ni حتى حاجه، parce que علاش؟ déjà ال fromage راهو مالح، الدجاج تاعي راهو مالح، راهو مدوزن. alors نتوما اذا حبيتو زيدوا شوية noix de muscade، شوية حرور، mais ناكد لكم كيما درتها هكذا شوفوا البنه ما عندي ما نحكي. هنايا زدت لها champignons، اذا كان عندكم champignons كما يقول لك frais جديد هذا كاين خير وخير. انا عندي هذاك المعلب درته، الكمية على حسب افراد العائلة تاعي، وزدت la crème fraîche هكذا من الفوق، ونخلط كلشي ونخلي كلشي يتجانس مع بعضه، هي تغلي وتتجانس مع بعض. نقول لكم ما تنسونيش غير بالدعم وال like وال partage والمشاركة ودق الجرس باش يلحقكم كل جديد. حبيباتي، الوصفة هذه جد رائعه، que ce soit ديريها لضيافك ولا يعني مي تشري دجاج دائما صدر هكذا سيي نحيه طحنيه، ديري هكذا des boudins ولا يعني ما كيش خاسرة في l'affaire. وخليه نهار من نهارات تكون عيانه جبدي ديري هكذا sauce blanche، يعني تجي روعه ودراري يحبوها. واش نقول لكم، bon تعرفوا الدجاج بالخف يطيب. انا واش درت هنا؟ عاود رجعته parce que راهو هنايا pratiquement presque طايب، puisque حمرته في كاع les côtés، رديتو في la sauce هادي blanche. وخليته يتكتك ويديني كامل بنه. même هو الدجاج رايح يطلق البنه اللي فيه. واش نقول لكم، البنه mais كان مدوزن الله الله والكل، ما عندي واش نحكي. ونسربيوه ونحطوه في طبق التقديم اللي راح ندوق تشوفوه. انا نخليه يتكتك في غردو، يقول لك تكتك ويتجمر، ونحطوه في طبق التقديم يجي رائع. la sauce تاعنا جاية دقيق، لا واش نقول لكم، ما شاء الله. انا نقول لكم تهلاو في رواحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. روعه هنايا بعد الفطور من وليدي كان ياكل. هذه هي حبيباتي.